بيتي غبرتي. غبرنا اخويا، غبرنا. انا ما بقيتش كندير لايفات، ما بقيتش كندير فيديوهات. الكارو ما دخلش في ال programme. السي عبدو البطل ديالنا، تحياتي. لا والله ما بقيت كندير لا لايفات لا والو. الانسان باش يبقى يعرف هذا الشيء، حنا خدمنا شحال هادي وجمعنا كرنا، حنا دخلنا رجال وخرجنا رجال اخويا. الترمه ولات قطعه قطعه قطعه. التليفون ديالك كتفتحو كتلقى الترمه. الا بغيتي دير ال buzz دابا في المغرب وكذا، هي شطح وكذا ولوز غادي دير ال buzz. حنا دخلنا رجال وخليناها رجال ودبرنا على قرنا وجينا لاحسن بلاد في العالم ومكمشين ورجال مع قرنا ونبقاو رجال وكنموتوا على المغرب وكنبغيو المغرب، ماشي كنطيحوا بالمغرب. وكاين واحد الشعب اللي راه دابا اللي راه كاين في السوشيال ميديا كيطيح بالمغرب بواحد الطريقة غير مباشره. اقسم بالله اخويا عبدو، اقسم برب الكعبة الا ولات واحد الطبقة في السوشيال ميديا بحال مساكن داك الدراري هذوك كبي اتاي كدا، هذوك غير عفويين غير كيغنيو كدا، عطاو هي كبي اتاي يكون عمرو بالردات يكون جلسوا عليه. رانا هذوك اللي كيشطحوا، هذوك الزوامل وهذوك اللي جالسين كي ما دايرين الشوهات وكيكذبوا على عباد الله، الطلاق لا مجوجين حقا ولدنا حقا كدا، وكيطيحوا بالسمعه ديالنا. العظيم الا شي وحدين الا خصهم الاعدام بالله العظيم. كرهونا يا خويا. فالحمد لله يا خويا تزوجنا وخطينا كرهنا وبعدنا خليناها رجال. الداسيه هادي اختك، هادي الداسيه هادي اختك هادي. باش عرفتي الداسيه؟ كي درتي شتيها العقل ديالك صرتيه حتى الاحسن بلد في العالم ودخلنا شافنا الموتور ديالها والقلب ديالها. داسيه الله يعطينا امك شي كيه تكون ما قاطعاش l'assurance تلصق امك في شي حيط، ماشي كيه، كيه طوموبيل اللي تبزط امك في شي حيط. امك كتجي خارج كتقول لك الله يعطيك شي كيه، راه ما كدعيلكش بكيه، راه كدعي لك بشي كيه تعطي لامك تلصق في الحيط باش هي تخرج لها l'assurance وتلبس ال évasé وتبارطاجي المولينيكس. مولينيكس مشى عند طالوني دابا عاد بديت كنشوف هادشي انا بشحال هادي قال له شوهني ضيعني اللي ما عندوش الشوال. حسن لامك الشرف صايب لك السنينات وليتي كتبان كي عباد الله، وجهك داير بحال داك السكوليت اللي كيديروه في البوطويات ديال الضو، خطر العلامات خطر، وجهك داير هكا انت. واخا خص امك تبدل الراس وكلش والكسده وكل السيد داير بحال القلاق ما عرف كي دايرها. جا المغرب العربي هو اللي قبل عليه، هو اللي كلالو الحلوة، المغرب كامل فرط منه، هي كيتفرجوا هي كيشوفوه في الشطح وكذا، ولكن حتى واحد ما بغى العربي مسكين ذهنيا عقليا قاتلو التكفات، داه لذاك الفنادق عمر له الصنادق. ما كتشوفوش العربي ما ولاش كيقدر يوقف على رجليه حيت تعرفوا كيديروا واحد في السيمانة كيبقى 3 شهور مريض العربي كيغني ناعس. صاحبي دابا حيت طلع لصوفيا الطالوني، انا نعطيكم الهضرة ديال الرجال. طلع لصوفيا الطالوني القاه زوين عليه والصدر والسنان والشعر واللحم وكذا، وبنادم غار منه، غار منه يا اخي. قال اجي حقا نطيح له صوفيا الطالوني وصال. حنا عيينا ما نسبوه، عيينا ما نطيحوا له داك الطالوني، عيينا هو ماشي داير ها مكابري وحنا دايرينها واخا حنا رجال. الشاب العربي بحال الفيراري، راني سهلتي الفيراري ما كايناش حتى عند جدودك وجدود جدود جدودك تهضر على الفيراري. انا الدراري خلي كنطلبوا كنضرب طله مرة مرة. عاوتاني سعد المجرد، سعد المجرد مغني زوين زعما انجبه المغرب، جاب واحد المغني زوين اللي تعلم اللي تعرف عالميا وكيغني مع الهنود وكذا. غير هو خيا سعد ضرب اعاده النظر في ذاك الحوايج اللي راك كتلبس اخويا سعد، وداك الحركات وداك وحق الله ضرب ترجل سعد الله يرحم لك الوالدين اخويا، راه ما فيكش الزين ديالهم، راك تبارك الله فيك الزين ديال الرجال. ها وداك السراول مزيرين ومفضفضين من تحت، مالك راك في الثمانينات، حنا في 2024 يا سعد. ما تبقاش تجيبوا واحد الثقافة من المعادي، ما يبقاوش يكفت لكم الشيطان في دماغكم، ما يبقاش الضمير ديال شنو داك السراول وشنو داك القمايج وشنو داك العبايات وشنو. لبس اصاحبي عادي، لبس عادي اصاحبي. حقا والواد والعواد قال لك محيت شدوه الفرنسيين ودوز الحبس، ما نعرف شنو داروا له في القناة ديالو، ما بقاوش كيجيوه الارباح وكيطيحوا له ليفي. شحال هادي كان كيجيب 400 مليون، دابا كيجيب 6 المليون. comme quoi الفرنسيس كيديروا. كيخليوها غير 6 المليون les vues، كيحبسوا الفيديو صافي، واخا تشوفوا ما كتقيدش vues. الله ينعل الشيطان، الله ينعل الشيطان. راه من الحوايج وال style ديالك هو اللي طيح لك les vues. سعد المقرد، راك جايب راسك اصاحبي وعاطي للعين وكذا، والعالم كامل كيعرفك مغربي. حيد علينا، لا انت لا داك حكيمي. شنو داك اللباس؟ انا مزاول اما باباكم ما ديما. واش عبدو الباشر ولا كي سميتو الوالد ديالك، الله يطول في عمره ويخليه لك، عندي عزيز، داك العائلة الفنية ديالكم، واش كانوا كيلبسوا السراول قندريس انا مزاوق والسراول ديال pas téléphone؟ حيدوا داك الخواتم هكا من هنا ومن هنا بحال الثور، بحال اللي ربطوك على الشيطان. وخلي شعرك عادي وال sous-vêtement، تيشورتات، كاينين les marques اللي يبينوك مقود اصاحبي. من شي شطيط ولا يبقاو يضحكوا عليك داك التيورات، كيكميو لك كيف ويبقاو كيهبلوا عليك. جيتيهم ساهل. باغيين تشوفوني فين راني؟ نضرب بكم شي دوره. كنت كنقول لكم راني في الرسوم المتحركة، ما كتسيقونيش. ها انتم الرسوم المتحركة الدراري، ها حنا غادي نبداو لكم. ها نمسح لكم الدجاجة باش تشوفوا مزيان. الانسان هو اللي partager كرو، ما يعاينش شي واحد عادي يجي partager. هاك الغابات، هاك حنا عندنا واحد 6 الشجرات فوق واحد الجبل، تازا كاملة تصورات فيه. هضره جوج او الطبيعة، ولا دوزنا واحد النهار في الطبيعة وشعلنا العافية وضربناها بخريه تما، ولا على نهار دوزناه خيص على طبيعة. هادي شنو هي هادي؟ هادي شنو نقولوا لها؟ هادي التيتيزه ماشي الطبيعة. شوف تبارك الله الخضوريه، ما كاينش اللي يبس كاع، ما عمرها تحرقت. حنا كيكون عندنا شوية ديال الشجر كيتشعل فيه العافية، كيقول لك حقا واحد الطير كيمشي كيجيب البريكه على مول الصحراوي وكيجي يشعلها في الغابة ويهرب. وشوف على ثقافة عندنا. واش عمركم شفتوا شي طير كيشعل العافية؟ انا مزال واش عمركم شفتوا؟ كتشعلوا في الغابات باش تطلقوها لونتوسمويات وتبقاو تبيعوا بعضياتكم. وين على الشيطان كاع الخضوريه حيدتوها كاع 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 كاع. شوف انا كنهضر على تازا، كنهضر على تازا فيها واحد المسؤولين هادوك اللي كاين اللي كننتخبوا عليهم، كنهضر على هادوك اللي كننتخبوا عليهم. هما السلطات من فوق راسنا خويا، حنا المخزن اللي عندنا في تازا ما كاينش حتى في ال FBI. تحياتي والتقدير للامن الوطني التازي، كنحمق عليه، عمرو تعدى علينا، كيخاف علينا، كيشوفنا جالسين شي جهة كيقول لك نوض تحرك من هنا ما مزياناش ليك. كي لقاك سكران كيدخلك اليومين ال cellule، ماشي زعما كيحبسك ولا كيبان عليك، كيخبعك باش كترجع للقوى العقلية ديالك باش ما كديرش شي كارثة. وانا هانينا خويا كنهضر على هذوك اللي كنتخبوا عليهم وكيبقاو يقولوا لنا، كيبيعونا الاوهام. واحد كان قال لنا غادي ندير لكم الطيارة من الجبل للمدينة، غادي نبقاو نطيروا في الطيارة بشي 3 دراهم، 3 دراهم. قالنا يا غادي ندير الانتخابات، غادي ندير لكم الطيارة، ما غادي تبقاوش تطلعوا في الطوموبيلات ولا في الحمير، غادي تبقاو تطيروا في الطيارة وتجيو. هذاك اللي كيضربوا عليها عباد الله تماره وكيديو لهم فلوسهم والكونترات وكيطلعوا مزورين بحال الاس اشات. كتلقى بنادم مغربي عنده الوراق ديال الانجليز سميتو خونطو، كلشي مزور بحال اللي ماشي بشي موتور ديال الشينوا ولا ما نعرف. غنشوف والله تنبانك لك. شوف واحد قال لك المهم ما ندلش راسي مع والدل، هو اللي كتشد الفانكور مع امك وكتخرا، امك كتدخل تخرا وكتسمعها كتحزق وتدخل عاود انت موراها عاود وتشم الريحة، ما مخلي لك حتى فين تدخل الحنش، مخلي 10 الخوت. الناس كيخليو الوراثة كي سميتو بعدا الرجولة، مكتوب الرجل خلا دار مين امك انت والرجوله اللي فيك. كون كانت فيك يا ولد كون دعيتي بالتيسير وقلتي الله يسخر لك ولا تما نقول لك رجوله. اما انت وجدودك عايشين ولا ميتين ولا وكانوا رجال كاملين كون رباك وخرجتي راجل. طرطق في l'Europe كي دايرة، طرطق. شوف بحال اللي داخلين في الجنة، شوف اليسر الخضوريه واليمين الخضوريه. وانا شاد الطريق على امك. تفرج القحبه دمك. يلا ويحسن لامك الشرف كتفرج فيا وكتعرفني وانا ما كنعرفكش. انا هيك نقي لامك ودنيك بالعسل الحرة. Les gaz ال fromage، quatre fromages في كرشي، حق ربي لا quatre fromages والله. ومع احتراماتي لولاد الناس وتحياتي للناس اللي كيقادرونا كنقادروهم. هما المأذيين مساكن. قحبه دوبني دوبني. هذا فني فرنسا، فرنسا شنو كيدير هنايا؟ عمري كنت كنتصور نكون مرض لشي بعضين، وحق الله العلي العظيم. مع الايامات اللي كنت حازق وكذا كنت معمر راسي بعباد الله انا بزاف. شو دير ماما منين جاب هذاك مقود هذاك الحالة يا صاحبي، دوزتها يا صاحبي. اش باش يعزز العود ولا شكون اللي بقى عاقل على عزز العود؟ والله خوتي الا كنعرف خوتي والوالدة الصلاة على النبي اللي عندي في ذاك البلاد، وهاد البلاد مرتي تاج فوق راسي كنموت عليهم. الحلم ديالي يا خويا تحقق، اقسم بالله العظيم اخوتي. راه من الناس القدامين اللي عاقلين هما اللي غادي يكونوا عاقلين عليا وعلى التفكير ديالي كي كان. نديروا اللايفات يا ربي شي وحده تدخل تصوفينا نمشيو، ما قاريين ما خدامين ما خدامين، كبرنا ف l'âge وكيعرفونا غير شنو دارت انا مزيان. افريطو الله الدين غير الله سبحانه وتعالى. والله الا كنساليكم الدراري كاينه، مشيت شي بلاصة ونسطاليو نديرو نتهاودو شوية الدراري.